عندك حساسية أو بتعاني من الربو أو البلغم المستمر في الحلق أو على الزور؟ بتعاني من التهاب الشعب الهوائية أو بتعاني من ضغط الدم المرتفع أو الروماتيزم؟ طب تعرف إن في لبانة أو علكة تمنها 5 جنيه بإذن الله بتريحك من كل ده؟ لا، ومش بس كده، دي كمان بتساعد في الشفاء من أكتر من 50 مرض، منهم الروماتيزم والزكام والتهاب الشعب الهوائية. ودلوقتي تعالى اقولك على اسم العلكة او اللبانة دي، واقولك ازاي تستخدمها وازاي تضيف عليها شيء تاني هيجيب معاك مفعول ساحر بإذن الله. احنا داخلين على فصل الخريف وفصل الشتاء، ودي من اكتر الشهور اللي بتعاني فيها الناس من نزلات البرد والنزلات الشعبية وغيرها من الامراض اللي بتنتشر في الشهور دي. واحنا اتفقنا قبل كده ان مفيش مرض على وجه الارض الا وجعل الله له الدواء، وده كلام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال ان الله لم ينزل داء الا انزل له شفاء، علمه من علمه وجهله من جهله، صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. والعلكة أو اللبانة اللي هنتكلم عنها النهاردة بإذن الله اسمها علك الصنوبر، وهي علكة بيتم استخراجها من شجرة الصنوبر، بيكون موجود على الشجرة من الخارج، وده بيتم أخذه من الشجرة وبيتعمل منه العلكة اللي بنتكلم عليها. ودلوقتي هقولك على فوائد هذه العلكة والأمراض اللي بتساعد في الشفاء منها، وبعدها هقولك على طريقة استخدامها بإذن الله. أول حاجة علاج البلغم والزكام والحساسية والربو والتهاب الشعب الهوائية والروماتيزم، ومضر للبول وبيعالج الإمساك، بتقاوم السرطان وبتقاوم العدوى مثل الجدري وقرحة المعدة. كمان بتستخدم كدهان للبطن وللصدر لأنها بتخفف الآلام. كمان بتستخدم في علاج برد الرحم وقروح الرئة، بتقوي القلب، وكمان بتقلل من حدوث الجلطات وبتخفض من ضغط الدم. كمان بتستخدم في علاج أوجاع الظهر والصدر، وبيعالج العقم والبواسير، وبيخلص الجسم من السموم، وبيقوي الجهاز المناعي، وبيقي من الإصابة بسرطان الدم، بيخفف الضغط والتوتر والإرهاق، وبيساعد في تقليل تعرق الجسم، وبيخفف الكوليسترول من الدم. ودلوقتي تعال اقولك على طريقة الاستخدام. هتجيب معلقة كبيرة من علك الصنوبر مع ربع لتر من زيت الزيتون، وتحطهم فوق نار هادية، يعني الزيت ما يوصلش لدرجة الغليان، يدفى بس. بيترك ربع ساعة تقريبا على النار حتى تذوب حبات العلك في الزيت. بعد كده بنطفي النار وبنغطيها علشان الزيوت الطيارة اللي فيها ما تطيرش. وطبعا لان طعمه مر ممكن نزود له بعض العسل، بس ده لما نستخدمه للشرب بس. اما بالنسبة لو هنستخدمه للدهان والاستعمال الخارجي ما بنضيفش ليه العسل. بس كده، واتمنى لكم الشفاء من كل داء باذن الله، وما توفيقي الا بالله، عليه توكلت واليه انيب. ولو قدرت افيدكم بمعلومة ما تبخلوش علينا باللايك، ولو لسه مش مشترك ادعوك للاشتراك ليصلك كل جديد باذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.